صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله، وعلى آلك الميامين. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة غريب، يا مظلوم كربلاء، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. وجه الصباح علي ليل مظلم، وربيع أيامي علي محرم، والليل يشهد لي بأني ساهر إن طاب للناس الرقاد وهمموا. بي قرحة لو أنها بيلملم نسفت جوانبه وساخ يلملم، قلقا تقلبني الهموم بمضجعي، ويغور فكري في الزمان ويتهم. على أي شيء قلق؟ قال مثل ابن فاطمة يبيت مشردا، ويزيد في لذاته متنعم، يرقى منابر أحمد متآمرا في المسلمين، وليس ينكر مسلم ويضيق الدنيا على ابن محمد، حتى تقاذفه الفضاء الأعظم. خرج الحسين من المدينة خائفا، كخروج موسى عندك ون يولا
كخروج موسى خائفا وقد انجلى عن مكة وهو ابنها، وبه تشرفت الحطيم وزايا لم يدر أن يريح بدن ركابه، فكأنما المأوى عليه محايا حجي مهو في الحاج، حجي يوم عاشور. أريد الكل يقرأ وياي، ما أريد واحد ساكت، الكل أريد يقرأ. حجي مهو في الحاج، حجي يوم. وعندي طمع أنا بونتكم وأطمع بونة أعلى. حجي مهو في الحاج، حجي يوم. رحم الله أمواتكم. صدري الكعبة والحجار، نحر حجر النبي إسماعيل، ذبح ابني المبرور، وأمام بيتي في منايا في الغاضر. الله يرحم شيخ هادي هيك يعلق، قال له سيدي الحاج عندما يقدم على الحاج يقدم أضحية، عندك أضحية أبا عبد الله؟ قال له عندي ضحايا ما حدين ضحى مثل، عندي ضحايا ما حدين ضحى مثلهم، الأرض ترجف والسماء تهتز لجل. أبا عبد الله الحاج عندما يقدم من الحاج يختم الحاج يرجع إلى داره، أنت ترجع دارك يولا، وأما مفيض الحاج شيل الحرم للشايا، وأما الدعاء والتلبية ضجت فوق الهزل تنعى ودمع العين سجايا، يا ضيعتني حسين برض الغاضري. سيدي إن كان لابد من قتلك فلم تصطحب النساء؟ دع النساء واتركهن هنا أبا عبد الله. بينما هو يتحدث وإذا صوت عبد الله لا تعترض الحسين في مسيره. سأل من هذه؟ قيل له الفخرة زينب. رأى أبا عبد الله دموعه سائلة. أبا عبد الله مما بكاؤك؟ قالوا زينب سعيها يختلف عن باقي الناس، حسين الصفا عدها، واما المروه عباس، المروه راسه من فضوخ والصفا بلا راس.
كل ما تهرول طاردتها خيل ومي. هذا البيت اريد تنطي حقه، بيت يوم 10 هذا. 10 الحجة يصادف 10 محرم، مجلس بيوم العيد راح يصير ماتم. وغسلي بيوم العيد بغتسله من الدم، عند الظهر يقعد على صدره. إنا لله وإنا إليه راجعون، والعاقبة للمتقين. واللعن الدائم على غاصبي حقوق آل الله إلى قيام يوم الدين. بينت فيما سلف في الليلة الأمسية الماضية أن سر عزائنا على الحسين عليه السلام وسر بكائنا على الحسين عليه السلام هو لأن الله الذات المقدسة لله سبحانه وتعالى أول من أقام العزاء على الحسين عليه السلام، وهذا العزاء مستمر في الحمرة المغربية، ولم تكن ترى قبيل أو قبل مقتله أبدا، ولم يحدث ما حدث بعد مقتل الحسين عليه السلام لأحد من الأولياء ولا الأصفياء ولا أحد من السفراء على الإطلاق بسورة العموم. قد نقرأ في كتب التاريخ أنه عند شهادة النبي ما رفع حجر ولا مدر إلا ونبع من تحته دم عبيط، اظلمت السماء ل3 أيام فلا يرى، اظلمت المدينة فلا يرى فيها أحد، كأنه تمشي بالليل مظلمة ل3 أيام. زين، إلا أنه النجوم يضرب بعضها ببعض، الحمرة المغربية مثلا أو حمرة السماء، هذا لم يسمع ولم يرى إلا بعد مقتل الحسين عليه السلام. زين، وهذا العزاء يوما بعد يوم يتسع بشكل واسع إلى حد أقصى، بحيث أن يأتي يوم العالم كله ينادي وحسينا، العالم برمته، الوجود كله ينادي وحسينا. هذا اللي يريد الحسين عندما بين أن الالتحاق بركبه يؤدي إلى الفتح، ومن لم يلتحق بي لم يبلغ الفتح. الفتح الذي يريده الحسين عليه السلام مع علمه بأنه مقتول، يريد بذلك أبو عبد الله الحسين عليه السلام هو أن ثورته ستولد ثورة بعد ثورة بعد ثورة بعد ثورة، حتى الثورة الكبرى ثورة الإمام الحجة عجل الله فرجه الشريف، امتدادا لثورة الحسين. وكأن الحسين عليه السلام هكذا يريد يرسم، بأن ثورته
مستمرة لا نهاية لها حتى يظهر الإمام ويؤسس حكومة ودولة آل محمد عليهم السلام. العالم لم يزل جاهل بالحسين عليه السلام، ما حد يعرف الحسين. من هو الحسين؟ هذا على صورة العموم، عموم البشرية جهلوا الحسين عليه السلام. أما حتى الشيعة يعرفون جانبا ويجهلون جوانبا أخر من الحسين عليه السلام. هذا شأنه شأن سائر الأئمة طبعا، باعتبار أن معرفة الإمام صلوات الله عليه الواجبة أن تعرفه إمام مفترض الطاعة مؤتمر بأمره منته بنهيه. ثم عرفان حقه، رواية الصنعاني عرفان حقه قل أن تعرفه هو مظلوم شهيد غريب. هذه المعرفة الأخرى، تعرف المعرفة الواجبة وتعرف المعرفة الكاملة الكمالية لمعرفة الإمامة. زين. ولذلك أريد أن أبين الليلة تتمة لما مضى عزاء الحسين عليه السلام في الآفاق، آفاق السماء والعالم، في آفاق الوجود عفوا والعالم. نريد نعرف أنه شنو آثار القيام. يجي البعض يحدد قيام الحسين عليه السلام بزاوية من الزوايا، بجانب من الجوانب. البعض يقول أنه الحسين عليه السلام، يعني حقيقة أشوفها جرأة، أنا البعض يتجرأ بهذا التجرؤ أن الحسين عليه السلام قتل لأجل الصلاة. هذا تحديد، لأجل الصلاة. التفتوا أحبابي. نعم الحسين عليه السلام أحيا معالم الدين. احنا البارحة قلنا معالم الدين كلها أحيت بالحسين عليه السلام، لكن الحسين عليه السلام آثار قيامه أكثر بكثير مما يتصور البعض، وأوسع مما هي الدائرة الآن موجودة. أنا أذكر بعض من آثار قيامه. الأثر الأول لقيام الحسين عليه السلام طيب مولد البشرية، البشر. خلي نحكيها بالجلفي، خلي نحكيها بالقلم العريض. لو لم يكن الحسين عليه السلام لما رأيت مولودا من حلال في البشر. لو لم يكن الحسين عليه السلام لم يولد مولود على فراش شرعي، مو فقط في المسلمين، لا، البشرية برمتها. يعني الحسين عليه السلام حفظ كيان الأسرة، حفظ النسل. النسل يقول لي منين لك هالكلام؟ أقول لك راجع التاريخ، شوف التاريخ شو يقول لك. هذا عبد الله بن حنظلة المعروف صاحب وقعة الحرة، والذي قام ضد يزيد، قال: يا قوم إن لم نخرج إنما خرجنا على يزيد
لخوفنا أن ترمينا السماء بحجارة. طلعنا على يزيد خوفنا أن السماء ترمينا بالحجارة. شبيه يزيد؟ دققوا. قال لأن الرجل يعني يزيد ينكح الأمهات والبنات والأخوات، وإن لم يقم معي أو ينتهض معي أحد لوقفت في وجهه ولأبليت بلاء حسنا. يزيد عند مشروع، يزيد عند برنامج، هذا البرنامج مكتوب له من أبيه وممن نصب أباه، مشروع من السقيفة. شنو هذا المشروع؟ أنه مولد البشرية قوانينه تفقد، لا يولد مولود على الشرع، لا يولد مولود من حلال. كيف؟ قال يحلل الأمهات. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا واقعا، هذا كلام يعني الإنسان من يقرأ يقشعر جلده تأذى. يحلل الأمهات، يحلل البنات، يحلل الأخوات، يحلل العمات، الخالات. هذا واقعا يقشعر له الجلد. إلا أن الحسين عليه السلام وقف في وجه هذا. الحسين عليه السلام وقف ليحيي معالم الدين. إذن أثر من آثار قيام الحسين عليه السلام هو طيب مولد البشرية، حتى الناس تولد من حلال. هذه فائدة من فوائد قيامه. اثنين، الأثر الثاني لقيام الحسين عليه السلام هو حفظ طمار الفقه من أول كتاب في الطهارة إلى آخر كتاب في الديات. يزيد مشروع من مشاريعه أن يقضي على فقه المسلمين، أن المسلمين لا يصلوا أو لا يعرفوا كيف يصلوا، لا يعرفوا وضوءهم. وهذا مشروع سقيفة، مشروع السقيفة، هذا مشروع من مشاريع السقيفة. ولذلك أنت تشوف أبو بكر وضوءك وضوء النبي، وضوء النبي اللي توضى به أمير المؤمنين، اللي توضى به أبو ذر، اللي توضى به عمار، اللي توضى به حذيفة، اللي توضى به سلمان. 15 من الأصحاب يروون وضوء النبي. أبو بكر توضى نفس الوضوء، عمر نفس الوضوء. أول من أحدث في الوضوء هو عثمان بن عفان، أحدث في الوضوء. وهذا النصف من عقده من حكومته، نصف كان يتوضأ كما يتوضأ السلف، النصف الثاني غير وضوءه على رواية واحدة. تراجع الآن وضوءهم الآن اللي هم يتوضون به على رواية واحدة يستند بها عثمان بن عفان. وظل يحارب، ظل يقول اللي ما يتوضأ بهذا الوضوء أنا أجلده. لكن لأمير المؤمنين موقف صلوات الله عليه، ولبقية الأصحاب موقف بالنسبة إلى الوضوء. اللي سيد علي الشهرستاني أحد علمائنا المعاصرين في وضوء النبي في البحث التاريخي في الجزء الأول يستطرق له استطراق مهم جدا. زين، مشروع خطير، يريدون يقضون على كل المعالم
إذن حفظ الفقه ثلاثة. من آثار قيام أبي عبد الله الحسين الإصلاح العام، قد يكون إصلاحا في جانب من الجوانب، يعني الإنسان يرى أنه إصلاح الحسين مثلا في جانب، الحسين لا، إجا إصلاح عام، يعني الأمة بقولتنا الأمة متخربطة متزعبلة، الراس ذيل والذيل راس وإلى آخره. لا أكو صلاة على شكل، ولا أكو وضوء على شكل، ولا أكو حج على شكل، ولا أكو غسل على شكل، ولا أكو تشريع الزواج، كله متخربط، حتى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر كله تخربط. ولذلك يجي الحسين عليه السلام يكتب في وصيته، أنتم تعالوا دققوا إلى وصية الحسين عليه السلام، وصية الحسين لأخيه محمد بن الحنفية، شو يكتب؟ بسم الله الرحمن الرحيم، دققوا وياي جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم: هذا ما أوصى به الحسين بن علي إلى أخيه محمد بن الحنفية، أما بعد فإني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وأشهد أن الموت حق، والقبر حق، وسؤال منكر ونكير حق، والبعث حق، والنشور حق، والصراط حق، والجنة حق، والنار حق، إلى آخره. يعني في هذه الوصية الحسين يشهد بالأصول، بالتوحيد، بالنبوة، وبالمعاد. من التوحيد يتفرع العدل، من النبوة الإمامة، والمعاد صار 5. ذن الحسين عليه السلام يقر بهن. يجي واحد يطرح سؤال: أبا عبد الله، أو من يشك بأنك موحد؟ واحد يشك أنه أنت موحد؟ يجي البعض يقول هذه سنة، الحسين أراد أن يحيي سنة، لا شك ما يخالف، خلي نحمل هذا في جانب، خلي نقول هذه إحياء سنة. تعال وياي إلى أعمق مما يراه البعض. الحسين راد يرسم خط، الحسين راد يبين منهاج عن منهاج غيره، راد يبين من الحسين وما هي دواعي ثورته وقيامه. الحسين يريد يقول: أنا الحسين بن علي أعتقد بأصول الدين، بالتوحيد والعدل والنبوة والإمامة والمعاد. أما الجهة المعادية إليك أبا عبد الله شنو عندها من معتقد؟ حسين هيك يريد يرسم، يقول: تعالوا أنتم اللي تدافعون عن يزيد، اللي تدافعون عن معاوية، اللي تدافعون عن أبي سفيان، تعالوا بالله. من أبو سفيان؟ تلقفوها يا بني عبد الشمس فلا جنة ولا نار. هذا الإمام الأول لبني أمية. الإمام الثاني معاوية، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللي هذا عبد الله بن المغيرة بن شعبة. عبد الله يقول: أبوي دخل علي يوم من الأيام يشتم معاوية ويلعن بمعاوية، وكان شديد الإيمان به، شديد الاعتقاد بمعاوية، كان يفضل معاوية حتى على رسول الله. يقول: قلت له: شحده ما بدأ ظلت تلعن بمعاوية؟ قال لي: قاعد يمه وأذن المؤذن، وصل المؤذن إلى هذا الجزء: أشهد أن محمد رسول الله، وقف على حيله: صح محمد،
محمد محمد لا زال يذكر على المآذن، والله لأطمسنه وإن طمس بالثرى. تلقى الجرأة يعني. هذا خط. حسين يريد يرسم خط، حسين يريد يرسم خط. لعبت هاشم بالملك فلا خبر جاء ولا وحي نزل. كفران بالنبوة، كفران بالتوحيد، كفران بالمعاد، كفران بالإمامة. ولذلك الحسين عليه السلام قام للإصلاح العام، فعندما قام اجوا الناصحون. جاء ابن عمر عبد الله بن عمر، جاء ابن العباس عبد الله بن العباس، جاء ابن الزبير، جاء محمد بن الحنفية. ذول الحسين كلهم جاوبهم جواب واحد، كلهم أربعتهم. حسين كان عنده جواب واحد لا ثاني لجوابه: أبا عبد الله لا تروح للعراق، غير مسيرك، ابقى في مكة. والحسين هذا جوابه: إني رأيت جدي رسول الله وأمرني بأمر فأنا فاعله. تخطيط مولوي، رسول الله أمرني، الله قال لي، أنا ما أضلك. ثم يأتي إلى أم سلمة بعد أن رأى رأيه وجهز أمره ويريد الذهاب أبو عبد الله، تقول له أم سلمة: يا أبا عبد الله شنو وراء هالسفر؟ الحسين يقولها: أماه كأني مقتول مذبوح مظلوم بكربلاء، وكأني بحرمي ورهطي وعيالي مشردين، وأطفالي مقتولين مذبوحين مقيدين، يستغيثون فلا من مغيث يغيثهم ولا ناصر ينصرهم. يعني الحسين عنده علم تام بمسيره. وخير لي مصرع أنا لاقيه، أنا رايح له، أنا ماشي الكربلاء. تسليم محض، يأتينا الكلام في تسليم أبي عبد الله، تسليم محض، أنا رايح الكربلاء، أمر اختياري، الله مخيرني. وخير لي مصرع، هذا معتقد، هذا مبنى كلامي، معتقد. هذا الإمام يقول الله خيرني، لكن تخيير منوط بشرط. رسول الله يقول له: لك درجة في الجنة لن تنالها إلا، هي لن نافية مؤبدة. وخير لي مصرع، أنا لاقي، أنا رايح. حسين عنده علم تام، ولذلك ما يضع رجله في موضع إلا بأمر من السماء. وين يحط ركبه، وين ينوخ، شلون يمشي، متى يكن في مكان ما، إلى أن وصل إلى كربلاء، هذا كله مخطوط. أبا عبد الله إذا كان مصيرك قتل نسوانك سبا، الهدف من وراء خروجك شنو؟ قال: لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما، إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي رسول الله. أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر، وأسير بسيرة جدي رسول الله وأبي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهم السلام. إذن الأثر الثالث قيامه للإصلاح العام، إصلاح عام في الصلاة، في
خمس، في الزكاة، في الحج، في الجهاد، في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، في كل شيء، في كل الفروع والأصول، إصلاح عام. رابعا، حفظ قواعد الإمامة. الحسين عليه السلام أثر من قيامه حفظ قواعد، يعني يريد يحفظ الإمامة، إمامة آل بيت رسول الله يريد يحفظها. بما هي إمامة؟ بقواعدها، حفظ قواعدها. شنو قواعد الإمامة؟ يذكرون علماء الكلام الشيخ المفيد يقول الإمام ما يخلو أن يكون فيه ثلاث. كيف نختار الإمام؟ يقول إما أن يكون متساوي أو أدنى أو أفضل، والثالث هو الصواب، لأن بالتساوي يبطل الرجحان. أنا وأنت متساوين بكل شيء في الظاهر والباطن، بشنو أنا أتفضل عليك؟ يعني أنا متساوي وياك بكل شيء، بكل شيء. الله خو بيدري، أنت تدري وأنا أدري، أنا وياك متساوين بكل شيء فرضا، يعني افرض هذا المثال، أنا أفضل عليك بأي شيء، هذا عقلا رجحانه باطل. بالتساوي لا يرجح هذا على هذا. زين. اثنين، الأدنى كيف يقدم على الأفضل؟ هذا تقديم المفضول على الفاضل، قبيح عقلا. هذا واحد أنزل منك مرتبة تشوف أعلى منك، عقلا هذا باطل. الثالث، ينبغي أن يكون الإمام هو أفضل، هو أتقى، هو أزهد، هو أشجع، هو أعلم، في كل شيء أفضل. ليش؟ شنو الحكمة؟ لأنه إمام، لأنه مقدام، لأنه قائد. القائد يكون أفضل، القائد يكون أشجع، القائد يكون أتقى، أزهد، أسخى، بكل شيء أفضل من الكل، من الكل، حتى في العلوم، في جميع العلوم. زين. تجي للقرآن، الإمام الباقر عليه السلام يقول إن تفسيره على 7 أحرف، منها ما كان ومنها ما لم يكن، وكل هذه عند الأئمة. وكلها عندنا الإمام الباقر. زين. بقية شنو؟ تعال شوف انت، هذا منهاج الإمام الحسين رسمه. منهاج آخر، منهاج السقيفة، يصيح أقيلوني فلست بخيركم وعلي فيكم. بويع أبو بكر يصعد المنبر يقول أقيلوني فلست بخيركم وعلي فيكم. إذا أنت أعوج إيش أكو جايلها؟ إذا أنت أفضل إيش أكو جايلها؟ إذا أكو من هو أفضل منك، المن أنت متصدي لها وجاي للإمامة؟ عد ناهيك عن ذاك اللي يقول ربات الحجال أعلم مني، النسوان أعلم مني، هذا ما يخلونه شيخ عشيرة؟ مو يخلونه إمام وخليفة؟ مأساة. سؤال ما يطرح عليه إذا ما يعرف الجواب. هذا ابن العباس في الصحيح ذيل تفسير سورة التحريم يقول وقفت على رأسه في مكة، قلت له لي عندك سؤال؟ يقول التفت لي قال لي أعرف الجواب؟ تدري بي أنا أعرف الجواب؟ قلت له تعرفه؟ قال إذا عرف اسألني، إذا ما عرفه لا تسألني. لأن واحد إجا سأله والعاديات ضبحا، ظل شهر زمان يدق عليه، شهر زمان يدق عليه، والعاديات ضبحا شنو تفسيرها؟
قال له تدري أنا عارف الجواب؟ قال له إيه نعم تعرف الجواب. قال له اسأل. قال له في من نزلت سورة التحريم؟ قال في حفصة وعائشة. هذا في البخاري في الجزء طبعا اللي عندي في الجزء الخامس. زين، الحسين عليه السلام اجى اصلا يريد يحفظ قواعد الإمامة، قواعد الإمامة، فقه الإمامة، حفظ الدين. بالإمامة يحفظ الدين. الآن تعال شوف اختلاف مدرسة أهل البيت مع غيرهم. شوف أهل البيت وفقه أهل البيت وعلماء أهل البيت، شوف محتوى مدرسة أهل البيت. شنو انطتنا مدرسة أهل البيت؟ علماؤهم يحكمون ويفتون لرضاية ملوكهم. هذا أبو يوسف القاضي لعنه الله تلميذ أبي حنيفة، يقول فد يوم من الأيام أنا نايم دقدقوا الباب، رحت طلعت لقيت رسول الرشيد، قال لي أجب أمير المؤمنين وإلا قطع رأسك. جاي قمت بسرعة لبست هدومي ورحت، لقيت اكو واحد اسمه عيسى بن جعفر قاعد، قال لي أنا أريد منه جاريته جاريته، وهو يأبى أن يعطيني، وأشهدك إن لم يعطني جاريته لقطعت رأسه. يقول التفتت له أنت ليش ما تنطي جاريتك؟ قال أنا حالف بالطلاق وبصدقة كل أموالي بأني لا أهبها ولا أبيعها. أنا هاي الجارية من خذيتها حلفت بالطلاق وحلفت بصدقة كل أموالي أن ما أهبها ولا أبيعها. هذا عنده عذر. يقول التفت لي الرشيد قال لي هل من مخلص؟ أكو شيء يخلصني من هاي السالفة؟ أنا أريدها بس أريد مخلص، يعني إيش كلاوات أضحك على الناس. أكو مخلص؟ قال لي إيه أكو مخلص. قال لي شنو المخلص؟ قال لي يهبك هو، قال لي أنت حلفت على عدم بيعها وهبتها كلها مو؟ قال لي كلها، لا أهبها ولا أبيعها. قال له خب الحل سهل. شنو الحل؟ قال له بيع نصفها وهب نصف الثاني. منا وهيك بيع ومنا وهيك واعطيه. قال له يصير؟ قال له يصير. خذ عيسى. قال له ايش قد تبيع النص؟ قال له 100,000 دينار. اجى الرشيد قال له 100,000 دينار يبيع النص؟ قال له ما يخالف. قال له خلاص 100 نص باع ونص وهب. شوف التلاعب. جابوها إلى الرشيد. الرشيد قال له لي عليها من سبيل؟ قال له لا هسه هي مملوكة، شو اسوي؟ قال له كنت استبرأ. الحل شنو؟ قال له الحل أنه أنت اطلق سراحها ثم تزوجها، تصير حرة. إذا صارت حرة تقدر تتزوجها. قال له والله هذا الدين. أطلق سراحها وتزوجها وليلتها دخل عليها. يقول قدم لي 100,000 درهم و20 تخت من الثياب وانطاني جارية ب10,000 دينار. لكن الإمام الحسين إجا انطانا خط. إمام علي فقيه كأبي ذر كسلمان كمالك. مالك هذا احنا شوية مقصرين بحق مالك، شوية أكثر من الشوية. يكفي في مالك هذا الحديث. إخواني ما رأيت حديثا يبين على مقام أحد من الأصحاب والتابعين من أتباع أمير المؤمنين ورسول الله كما قال أمير المؤمنين في مالك كان لي مالك كما كنت لرسول الله. فقيه
إمام كأبي عبد الله الصادق، فقيه كزرارة ابن أعين، إمام كالإمام الكاظم، فقيه كابن أبي عمير كمحمد بن أبي عمير، وهكذا. لذلك الحسين عليه السلام بذل الغالي والنفيس في إحياء الدين، أهله ونفسه وعياله، هذا العرض الشريف، هذه زينب اللي ما حد شاف خيالها، هاي زينب الخفرة المخدرة، الحسين قدمها للدين، تسبى تضرب تشتم. هجرته من مدينة رسول الله علما لإحياء الدين. ولذلك عزاؤنا على الحسين عزاء عام، ينبغي أن يكون عزاء عام. وين ما تروح تشوف تعزية، وين ما تروح تشوف مواكب وبكاء في كل بقعة. وبكاؤنا من رسول الله، رسول الله بكى احنا هم بكينا، رسول الله يبكي على طفل جارهم مات طفل، هذا سعد بن عبادة على ما يخطر ببالي، قد تكون الذاكرة يعني، يقول طفل مات جنب جار رسول الله، النبي هم اجى شافه ظل يبكي، قلت له يا رسول الله وما هذه؟ قال الرحمة، مشيت عليه رحمة، وإن الله ليرحم من عباده الرحماء. على طفل رسول الله يبكي. وهذه عائشة تقول النبي كان ملقى على ظهره، نزل عليه الوحي ثم دخل عليه الحسين فزوى على صدره، سأل جبرائيل قال له يا رسول الله أتحب الحسين؟ قال له إي والله أحبه، ولدي، ثمرة فؤادي، نور عيني، مهجتي، ريحانتي، حسين أبو علي هذا. قال له يا رسول الله ستقتله أمتك شر قتله. وهذه إحدى زوجات النبي تقول النبي كان مصاب بالحمى ونايم ومغطى، وإجا الحسين تمدد على صدر رسول الله، أنا خايفة على رسول الله، إجيت برفق ولدي حسين، جدك نايم، امشي نطلع برا. يقول أخذت هيك من على صدر الحسين، النبي التفت لي قال لي دعيه خليه، والله عندما قام ولدي من على صدري حسست بأن كبدي انتزع. قد يحب الحسين. ولذلك الحسين تأذى من خروجه من المدينة، وايد تأذى الحسين. أولا لعدم وجود الناصر بالمدينة، المدينة ما كان فيها موالي لأهل البيت، ما في المدينة، الإمام زين العابدين يقول ما في المدينة بيت يجتمع على حبنا أهل البيت، بيت واحد ماكو. الله أكبر، شلون عنده مظلومية أبو علي. وخير دليل الحسين طلع بالليل، خرج ليلا جهز الضعن، اجى الحسين يريد يمشي، يريد يشوف اكو شيء ناقص بالضعن، النسوان مكتملات، الاطفال مكتملين. شاف النسوان تبكي، قال اروح احكي ويا زينب، اخلي زينب هي تسكتهم. اجى لقى زينب هم تبكي. خوي علي من تبكين؟ قالها انظري، قالت له انظر الى باب دارك. شاف وبت واقفه وكاسره رقبتها على الباب، يا الشايلين بهدوه الليل بالحرم وبكل المداليل، خذوني وياكم اسرجل. هذه الضعيف
مسيرة مسيرة وحسين ظل شوفه يدير. خذوا حاجتكم الليلة. يدير صبي ودمعات غزيرة غزيرة، ناديت يا شيخ العشيرة عادل يسافر فرد ديره يوصي على بنيته. ويلي ويلي عادل يسافر فرد ديره. افتح لي السماعة. عادل يسافر فرد ديره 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 يوصي على بنيته الصغيرة. اسمع. لما سمعني والد حسين ظل يبكي ودم تهمل العين. يا فاطمة يا مقلب الحنين وصيت انا مو واحد اثنين، عمك محمد وام الابن. ليلة عندي دمعة إلك. حاد الضعن حاد الضعن لما انحدى وشال. اريدك تشوفه بهالبيت، تشوفه بعين قلبك. حاد الضعن لما انحدى وشال، اتنوع لهم والدمع سال. يودعوني وهم على الجمال، من بعيد جني وشفت الاطفال. يودعوني وهم على الجمال، وين رحتي؟ قالت ناديت يا عمي يا سردال، هم بدكم انا وعندي امان. ناديت يا عمي يا سردال، هم بدكم انا وعندي امال. لما سمعني بدمعته قال ما بيك يا عمي على الاحبال. لما سمعني بدمعته قال ما بيك ما بيك يا عمي على ليح. ولي ويلي ولي ويلي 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 لما سمعني بدمعته قال ما بيك يا عمي على الاطفال على الحبال. ينوق الشايله كلها لي والياي، من تمشين خل مسراج بهداي. خلف الضعن لا يصعد عياي، ومن شوفتها لتنحرم عيناي. ويلي دشت للدار رأت مكان أهلها خاليا، صحت هلي هلي يا دار ما يبطون نيتهم نيتهم، ولو يبطون ما عافوا بنيتهم. فيتهم علي اش كبر فيتهم. يا ريت يا ريت ادري متى ويا يوم جيتهم. سار الركب بين ابو عبد الله يسير بركبه، واذا ندى ايها الضاعنون قفوا لي هنيئة. شنو من صوت هذا؟ اوقف ابو عبد الله ركبه، نزل من على ظهر جواده، شافها ام البنين. ها يا ام البنين، قالت له ابا عبد الله يما عندي حكي وياك.
شنو حكيك؟ أنا تمنيت من الله وترجيت، وين الله وعلي يختارني البيت. أنا تمنيت، أنا طلبت من الله وترجيت، وين الله وعلي يختارني البيت. وطبا خادمة وهالبيت طبيت، بيت تخدم الأملاك بعتاب. اسمع هالبيت: أحلى سنين عمري وأجمل أيام، يوم جيتكم للبيت خدامة. وين الله وأظل رافع الهامة، حاشا رباي ولدت ضيعت عابه. حاشا يضيع تعبي بالرضع لابني، وابني البخل روح عليك مو شبني. أنا بعباس أدري ما يخيبني، ولو فقد الولد مو هين صوابه. أريدك أنت هم احكي ويا الحسين بهالبيت، يلا اربط نيتك، اعقد نيتك ويا أم البنين. أريدك قبل لا تمشي يا ابو اليمة، تبري لي الذمة يا بر الذمة. أخاف أن قصرت وياك بالخدمة، واكبر شرف للخادم رضا رباب. ابا عبد الله اسمح لي انفرد باولادي. اجا ابو الفضل واخوته داروا حلقه على امهم، ظلت تخاطبهم: ربيت لما كبرتكم، ومن ماي عيني شربتكم. للزغرة وابو اليمة نذرتكم، خدم الحسين يا يما ردتكم. اسمع هالبيت، اسمع: لوين رديت يا ولادي علي، وحسين ظل فوق الوطية، وزينب بنت علي راحت سبي. اسمع الشطر الأخير، خلي أعيده وتمعن: لوين رديت يا ولادي علي، وحسين ظل فوق الوطية، وزينب بنت علي راحت سبية. أنا ذمة ما أبريكم للمني. ثم اعتنقت ولدها: يا ابني يا عباس اريدك توقف بمحنة عضيدك، حتى لو قطعة وريدك فدوى لعيون الحسين. قام لها ابو فاضل شو بقى امه اعتنقها يبكي: يما الاخو ما يوصونا بحزام ظهره وضوى عيونه. يا يما وحق حيدر ابونا، انا لفدي العمر لحسين دهونه، وسرا خاطر الزهره المصونه. بلا والله أبلى بلاء حسنا، أدري طولت عليك اسمح لي. أبلى بلاء حسنا، ذاك اليوم أم البنين قاعدة وسمعت: يا أهل يثرب لا مقام لكم بها، يا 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 قتل الحسين فأدمعي مدرار، الجسم منه بكربلاء. يا
أهل القناة يدار. قف لي هنيئة لقد قطعت علي نيات قلبي. من هذه؟ قيل له أم البنين. يا أم البنين أنا قلت الخبر يم قبل رسول الله لكن ما قدرت عداك. يا أم البنين قتل عبد الله. قالت فدوة للحسين. قتل عون فداء للحسين. قتل جعفر فداء للحسين. يقول لكن كسرت خاطري عندما قلت لها قتل العباس هدل متنها سقط الطفل من على متنها. خش بهن رقها الأبيات. توجهت لأبي عبد الله يرحون لك فدوى ربعتهم ولدي وعلي ما فاقدتهم كونك عدل جاي ويلضعون جاهل هلية بفاتحتهم. اسمع هالبيت اسمع وليدك الكل تصرخ انت وغيرتك على زينب بعد. مو قلبي مو زيجي قلبي عليك مشقوق وعليك لطم الفاجد يلوق. انا ما هاضمتني جفوف عباس الهاضمني زينب طبوة السوق. الهاضمني زينب طبوة السوق. رحم الله والديك. هذا جانب من المصيبة. اكو جانب اخر من المصيبة. العليلة سمعت ردة واهلها سمعت ردة واهلها وزالها فرشت دار ابوها ودار عمها الله. قعدت تنتظر جية زلمها جابت مهد اخوها من قلب الحنين. اريدك تشوف بعين قلبك. تعدل بالمهد والعين على الباب وتتنطر ترد جمعة الغياب. يرد حسين ابوها وكل الاحباب وعمتها الزكية عزيزة حسين. اهب هالحال لن زينب اجتها شبقت بنت اخوها وقبلتها. لكن العليلة معرفتها تقل لها يا حرة انت يمني. بكت زينب ونادت يا عيوني صرت كلكم بعد ما تعرفوني انا عتبع لاخوتي تضيعوني. قوموا وياي نتلقى النساوي. شلون قامت؟ بالله اسمع شلون تصوير. يقول قامت بدمعتها الحزينة وبصرخة لاقتها سكينة تقلها يا خيتن ولينا وبونا نذبح واحنا نسبيه. الختام طولت استميحك عذرا. وينك اللي ما بكيت؟ اخذ حاجتك ارد اختم. ويلي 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 قعدا نصبا ماتم بكن نحبا. اجت ام البنين تخط بالاجدام تلقنها الحريم بلطم على الهام. من صدت الحالتهن وليتام اندبت يا حسين وتجدد الماتم. اسمع. قعدت باكية وغارجة بهمها وسألت وين زينب وهي يمها.
قالوا هاي هالزايد ولم يمك قاعدة ومقبعة ذيك السالعة زينب التفتت وعن حسين بس سألت وسكتت. وين حسين خليتيه؟ نشدت تقلها بالطفوف ويا اخوتها تقلها بكربلاء خليت لي حسين هلا بغيرتك تقلها بكربلاء خليت لي حسين وشو عن باجي أهلي ما تسي. قالت كل هلج واهلي والبنين فدون كان راس حسين يسلم. بس زينب سيدتي اسمحي لي عندي سؤال تفضلي. تقلها خبريني ايش سوى عباس لأخوه حسين؟ قالت عجب الناس يمينه ويسرته والعين والراس بذل هندونه وبصبره. تحزم شالت ايدها للسما اريد اكتب وودي شكر لابني الكفل زينب حلال عليه لابني. ردت له متت يشرج علي ويهيل تراب ملحودي علي. سيدتي مو بس انت ما عرفتك تقلها الحرم لي قربهين ووحدة بعد وحدة عرفيهن وقلي لي سكينة يا هبيه. عرفتها فلانة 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 لكن أم البنين قامت وقعدت يم البنات تتصفح بالوجوه. هي لا مو هي. صفحت بوجه الثاني هي لا مو هي. سألتها زينب يما علي من تدورين؟ تقول لها ما شفتها. اصرخ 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 بيت الدعاء هذا. تقل لها رقية ما شفتها ما شفتها اخاف ويا البنات وما عرفتها. العليلة دوم تنشدني على خدها بجت زينب يا ويلي وجاوبتها بالشامات. يا يما ما دفنتها. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابنه